مرحبا بالجميع. أنا الدكتور فريد محمد صالح عبد المنعم، طبيب استشاري باطنية بالمملكة المتحدة، ومؤلف كتاب في ظل الطغيان، مذكرات طبيب من جحيم صدام. اليوم سأتحدث عن سبب كراهية صدام حسين للأطباء في العراق. من المعروف أن صدام حسين كان يحتقر الأطباء في العراق، وقد أعلنها صراحة في أكثر من مرة. والسبب في ذلك أنهم كانوا الطبقة المتعلمة في المجتمع العراقي، رجالا ونساء ذوي معرفة ونزاهة وضمير، على عكسه الذي بدأ حياته كرجل عصابة وقاتل مأجور. هم وقفوا مع العلم والحقيقة والإنسانية، بينما هو وقف مع القتل المأجور والسلب والنهب والاختطاف. كثير من العراقيين يعرفون أن صدام ارتكب أول جريمة قتل له وهو في 15 من عمره، حين قتل أحد أخواله بعدما أخبروه أنه هو من قتل أباه حسين المجيد. ثم تبناه بعد ذلك زوج أمه إبراهيم المجيد، الذي بدأ باضطهاده وضربه وهو طفل، وهكذا نشأ في طفولة سيئة. بعد أن ارتكب جريمته وهو في 15 من عمره، أخذه خاله الآخر وهو خيار الله تفاح إلى بغداد، حيث سكن في منطقة خان الذهب الموبوءة بالعصابات والدعارة. وهناك وهو مراهق كان يختلط بعالم الأشقياء أو الفتوات الذين عملوا في الحماية والابتزاز، وأحيانا كوسطاء مع بيوت الدعارة. أصبح صدام واحدا منهم، واعتقلته الشرطة بتهم متعددة: السطو المسلح والاعتداء والابتزاز، أو ما يسمى الخاوة. في عام 1979، وبعد أن أصبح رئيسا للجمهورية وبمرسوم من مجلس قيادة الثورة، طرد صدام 48 أستاذا من كلية الطب في جامعة بغداد. جريمتهم الوحيدة أنهم لم يكونوا أعضاء في حزب البعث الحاكم، الحزب الوحيد المسموح له بالوجود القانوني في العراق. أساتذة لامعون أعمدة التعليم الطبي طردوا في ليلة واحدة، واستبدلوا بموالين للحزب لا يملكون نصف معرفتهم، لكنهم يملكون ولاء مطلقا لصدام. لكن القسوة لم تتوقف هنا، حتى الذين بقوا خاطروا بحياتهم. الدكتور رياض إبراهيم العاني وزير الصحة أطلق صدام عليه الرصاص بنفسه في اجتماع وزاري، فقط لأنه اقترح أن يتنحى مؤقتا ليوقف نزيف الدم في حرب العراق مع إيران. وبعد قتله ظهر صدام على شاشة التلفزيون مدعيا أن الدكتور رياض استورد أدوية لتسميم جرحى قادسيته. كانت كذبة خبيثة، فالدواء المستورد لم يكن إلا محلول كلوريد البوتاسيوم، الذي يعطى بجرعة محدودة وبسرعة محدودة في حال وجود نقص البوتاسيوم بالدم، كأي دواء آخر. أما إذا أعطي بجرعة عالية وبسرعة خاطئة، يمكن أن يؤذي المريض أو حتى يقتله، وهذا ينطبق على أي دواء. ومع ذلك صدق البسطاء هذه الكذبة، حتى أنني أتذكر مريضا قال لي يوما: إذا كان وزيركم يريد تسميمنا، فماذا أنتم فاعلون بنا؟ وهكذا جعل صدام الناس يكرهون الأطباء بتلفيقاته. طبيب آخر هو الدكتور إسماعيل التتار، طبيب الجلدية المعروف، ألقى يوما بنكتة بريئة عن صدام. وبجانبه كان الدكتور هشام سلمان، وهو طبيب استشاري في أمراض الأطفال، كنت قد عملت معه سابقا كطبيب مقيم في مستشفى الطفل العربي. وقد ضحك الدكتور هشام سلمان على نكتة الدكتور التتار، لكن رجلا ثالثا خبيثا كان موجودا في نفس المكان سجل سرا هذه النكتة والضحك معا على شريط، وقدم التسجيل شخصيا إلى صدام، وكان الرد بلا رحمة. أعدم الاثنان، الدكتور التتار لأنه ألقى النكتة، والدكتور سلمان لأنه ضحك عليها. ولزيادة القسوة، بث التلفزيون الرسمي خبرا شوه في سمعة الدكتور التتار بعد موته، زاعما زورا أنه قام بأفعال غير أخلاقية في عيادته، فدمروا شرفه كما دمروا حياته. هناك أيضا الدكتور هادي السباك،
جراح العظام البارز. جريمته أنه عالج رئيس الوزراء عبد الكريم قاسم قائد ثورة 14 تموز التي أطاحت بالنظام الملكي الموالي لبريطانيا. كان صدام قد حاول اغتيال الزعيم عبد الكريم قاسم عام 1959 بقاتل مأجور من حزب البعث، ولكنه فشل وجرح الزعيم عبد الكريم قاسم كما صدام نفسه. لكن الدكتور سباق بصفته طبيبا أنقذ حياة الزعيم قاسم ووفى بقسمه المهني، فكان عقابه السجن. في عراق صدام حتى الرحمة وأخلاقيات الطب كانت جريمة. هذه هي حقيقة عراق صدام. أساتذة طردوا، وزراء أعدموا بالرصاص، وأطباء شنقوا أو سجنوا، ليس بسبب جرائم بل بسبب الصدق أو الضحك، أو فقط بسبب قيامهم بواجبهم كأطباء. كل هذه القصص وأكثر وردت في مذكراتي في ظل الطغيان، مذكرات طبيب من جحيم صدام. أطلب منكم قراءته ومشاركته مع الآخرين، وإن أعجبكم اتركوا مراجعة على أمازون أو جودريدز. الكتاب متوفر حاليا باللغة الإنجليزية على موقع أمازون، وننتظر صدور الطبعة العربية قريبا. ادعموا هذه القناة بالإعجاب والمشاركة حتى تصل الحقيقة إلى الجميع، خاصة إلى من لا يزالون يتشدقون بالنظام البائد.